السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما عادة كنحيي كاع لي طوبوغرافي مكانو، وكنقول لكم مرحبا بكم في notre chaîne يوتيوب. الإخوة والأخوات اللي كيشاهدونا أول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة ديالنا وتفعلوا جرس الإشعارات باش هكذا يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالنا. الوغ اليوم ان شاء الله غنحاولوا نطرقوا واحد الموضوع اللي بيان سور كنخدموه على كوفاديس، اللي هو الديسان ديال بروفيل اونلون باغ بوليلاين 3 دي. كنا سبقنا شفنا في الفيديو اللي سبق على كيفاش كنديروا الديسان ديال بوليلاين او دي بلوتو الديسان ديال البروفيل اونلون باغ امنتي، وكنا قلنا بلي راه كاين بزاف ديال الطرق اللي كنرسموا من خلالهم البروفيل اونلون ديال تي ان بيان سور. فاحنا دابا كنعطيو غير دوك الابجديات ديال الديسان سامبل ديال بروفيل اونلون تي ان، داكوغ. اما انسان من بعد فاش غيبدا يتعمق في داك الشيء ويدخل بدا يعرف شويه على ليتود، فراه كاينين دي ميثود اللي بيان بريسي وفيهم بزاف ديال الاضافات في الديسان ديال لي بروفيل، داكوغ. دونك حنا ديريكتومون اليوم غادي نمشيو الميثود الثانيه اللي هي ميثود سامبل، من بعد ما كنا طرقنا كما قلنا الديسان دي بروفيل اونلون باغ امنتي. انا اليوم عندي واحد الفيشي فوالا ها هو. دونك اللوفي انا عندي ديجا ها هو كاين اللوفي ديال لاكس ديالي. بغيت مثلا نمونتي البروفيل اونلون تي ان ديالي، شوف مثلا غير هاد الترونسو هذا، ولا المهم انا ناخذ غير واحد المثال بسيط باش نتوما تعرفوا كيفاش ديروا. علاش بالضبط كنقولوا الديسان ديال لي بروفيل اونلون بهاد الطريقه اللي بسيطه؟ باسكو كيكونوا دي فوا دي تريك ولا دي بروجي ما كتحتاج انك تمشي دير تدخل الكوفاديس في ار دي ولا الكوفاديس اللي فيه فوالا بحال مثلا لاسيسمون ريزو دي بلوتو. فكيخصك تمونتي بروفيل فيت في باش تعرف شنو عندك تمايا. مثلا بحال واحد ليكزومبل كنت شفتو مع واحد الاخ، عندهم واحد البلاتفورم وواحد لازون عندهم فيها الماء كيبقى متحقن عندهم الماء، وبالتالي خصهم يعرفوا هاد لازون بالضبط فين كاينه. هنا كيجي هاد القضيه انك تمونتي بروفيل سامبل ديريكتومون فيت في عندك 10 ولا 12 ديال لي بوين ديال بوليان 3 دي وتمونتي عليهم بروفيل وتعرف شنو عندك في التيران ديالك، داكوغ. دونك راها بسيطه جدا. اول حاجه كديرها هو انك كتكري كالك ديال داك البوليلاين ديالك. غنشوفو اونطو كيفاش نكريو كالك. دونك كتجي لهنايا لي كالك، هذه هنا كتلقاها فوالا، كتكليكي عليها كتجي هنا كتلقى نوفو كالك، نسميه مثلا محسن الخشين على لونو ديال لاشين يوتيوب ديالنا. دونك نعطيه شي كولور مثلا لو روج، داكوغ، او الازرق يجي مع فوالا ابليكي اوكي سي بون. ها هو طالع عندنا الفوق. نمشيو لكوفاديس 3 دي بروفيل اونلون باغ بولين 3 دي ديسان بولين 3 دي. وغادي نبديو فوالا. تاخد بوان تاني وانت ماشي كدوز عليه بوان كامل اللي عندك، كاع لي بوان اللي انت باغي تمونطي عليهم البروفيل كدوز عليهم فوالا بوان بوان. شويه ديطاي هنايا فوالا. هادو سون دي شوت ما علينا. انا كناخد دي بوان كتر باش يبان لينا البروفيل هكا شويه واضح فوالا. المهم كما قلنا كدوز على لي بوان كلهم اللي عندك فوالا، نحبسو هنا اوكي. من بعد كتمشي لكوفاديس 3 دي. هنا عندك
بروفيل اون لون بار بولين 3 دي كتجي كدير ديسان دو بروفيل فوالا. هنا غادي تجي كاين طابيلاسيون ريزو هادشي كاع مكتلقاش فيه حتى شي حاجه جينيرال انا كتبدل غير لي شيل. دونك لا بلوبار ديال لي بيرو كيديروا 1000 وهنا 100. وردوا بال ان ديما الفيرتيكال كيكون لوريزونتال مقسوم على 10. دونك او لوريزونتال كيكون هو الفيرتيكال فوا 10 ديما كلشي هنا 1000 100 2000 200 220 110 داكوغ. هنا بوليغون 3 دي نجيو هنايا ها هو غادي نسيليكسيوني التي ان ديالنا ها هو تيقول لك اعطيني لو بوليغون 3 دي اسوسي على لين تي ان هو هذا. دونك راه هو خداه ديسيني كيعطيني لو بوان با. انا نجي مثلا هنا نحطو فوالا. دونك فوالا هو البروفيل والله. هادوك لي شيت لي شوت اللي قلت لكم قبيله هنا راه قلت واحد البوان نورمالمون خصو يعطيني بحال هاد الشكل. هادو en fait ce sont des comment ça s'appelle des fonçages دايزين واحد تحت واحد القنطره ديال لوطوروت. دونك فوالا ها هو البروفيل ديالنا سامبل جدا نفس زعما لي زيليمون اللي كيكونوا في البروفيل الاخر اللي كيدار في ليتود بيان سور اللي كنمونطيهم من كوفاليس في ار دي و اسيسمو الى اخره اللي كنمونطيهم من هنايا. هادي غير من بعد الانسان فاش كيتعمق كيحاول يدير بروجي ديالو نوفو بروجي وكيبدا خدام. ما علينا. دونك البروفيل لون تي ان هو عندنا. وصلنا لنهاية لا فيديو ديالنا. واخا ما فيهاش بزاف مي بون حنا عرفنا كيفاش نديرو الديسان ديال البروفيل.